سلام البنات، ان شاء الله تكونوا ملاح. البنات، قبل ما نبدا هاد la vidéo نطلب منكم طلب صغير، غير صغيور. اشتركوا بالقناه، abonnez، ديروا لي j'aime باش تدعموني، و activez la cloche باش يلحقكم الجديد. الفيديو تاع اليوم البنات هو مفضلاتي تاع شهر فيفري. يلا حنبداو. Bon، les favoris تاعي هذا الماسكارا من عند كيكو l'extra sculpt. البروسه تاعو جاية كيما هكذا، جاية كيما هكذا. هذا عجبني بالبزاف وخدمت به بالبزاف، vraiment روعه هذا الماسكارا. كاين un parfum من عند Yves Saint Laurent، ال Black Opium. هذا ريحته شابه بالبزاف، ها ما بقاش فيه بزاف، ريحته شابه بالبزاف. خدمت به كيف كيف، درت غير هو في ال mois de février. كاين هذا تاع les sourcils، فيه واحد الجهة تاع تمشطوا به الحواجب تاعكم، واحد الجهة ترسموا به، تدوروا من هنايا ويخرج ال produit. هذا كيف كيف شباب بالبزاف. حنسواتشيه لكم تشوفوا la couleur تاعو. Voilà، هذا ثاني عجبني وخدمت به بالبزاف. ثاني كاين هاد la BB crème تاع Garnier، عجبتني بالبزاف. هدرت لكم déjà عليها في la revue fond de teint، يعني في الشتا vraiment هايلة. Voilà، كاين هاد ال rouge à lèvres من عند Gosh Cosmetics. هذا la couleur تاعو دوك نسواتشيها لكم. L'embout تاعو جاي كيما هكذا، la couleur تاعو تهبل، جاية marron caramel. ها هي la couleur تاعو، voilà، شابه بالبزاف، عجبني، خدمت به بالبزاف، هذا درتو بزاف من الخطرة. واخيرا كاين هذا تاع نيفيا، هذا démaquillant تاع les yeux، درت لكم كيف كيف revue عليه. هذا كيف كيف شباب بالبزاف، عجبني، ما حرقنيش في العينين، ما بقاش فيه بزاف، ها كيما راكم تشوفوا، وان شاء الله نعاود نصيبو. هذا ما كان normalement، هذا واش كاين في la vidéo تاع اليوم البنات. ان شاء الله نتلاقاو في عدد جديد، ونقول لكم منا لثما تهلاو في روحتكم. Bye bye.